حياكم الله مشاهدينا الكرام. اليوم موجود معاكم في مكان راح ازور فيه الطيور الجارحه، وين؟ في مركز الطيور الجارحه في مدينه كلباء. راح اتعرف معكم على الطيور الجارحه وطريقه اطعامها والاعتناء بها، وكذلك راح نعرفكم على الطيور المهدده بالانقراض. طبعا على فكره مشاهدينا الكرام، في بعض هذه الطيور اللي هي القائمه الحمراء، اي المهدده بالانقراض، راح نتعرف عليها اليوم مع بعض ان شاء الله، وراح تكون هناك مفاجات جدا مميزه وجميله بانتظاركم. خلكم ويانا. مشاهدينا، نبدأ معاكم اليوم الجولة بأهم خطوة في مركز كلباء الطيور الجارحة، هي إطعام الطيور وتغذية هذه الطيور، وأيضا على ماذا تغذى هذه الطيور. اليوم في هذه الجولة إن شاء الله بنتعرف على كل هذه التفاصيل، كل هذه الأمور اللي تمكن مع الأستاذة بشرى باروت، مرشد سياحي في مركز كلباء للطيور الجارحة. حياك الله ويانا أستاذة. حياكم الله في مركز كلباء للطيور الجارحة، شرفتونا. يا مرحبا. شو ينتظر المشاهدين إن شاء الله اليوم في تفاصيل هذه الرحلة؟ إن شاء الله بينطلقكم كل شيء جميل. أول شيء ابتداء من المطبخ اللي نقوم بتحضير الأكل للطيور، وعقب إن شاء الله بناخذكم في جولة، وإن شاء الله في النهاية بتشوفون العرض، وإن شاء الله بتستمتعون يعني. العرض هذه هي مفاجأتنا إن شاء الله اليوم لجمهورنا في برنامج جولة. طيب هناك أنواع كثيرة أو يعني تفاصيل كثيرة حول تغذية الطيور. بداية نبذة بسيطة على ماذا تغذى هذه الطيور؟ الطيور الجارحة تتغذى على الثدييات، عندك تتغذى على الطيور الصغيرة، وعندك تتغذى أيضا على الحشرات، وفي بعض الطيور الجارحة تتغذى على الأسماك وعلى الطيور المائية. يعني باختلاف البيئات وين يعيش الطير يتغذى على نفس البيئة اللي هو موجود فيها. ممتاز. احنا وصلنا اتوقع على وقت الغداء. طبعا. يلا نروح ناخذ جولة معاهم ونغديهم اليوم إن شاء الله. تفضلي. وصلنا الحين في المطبخ اللي نقوم فيه تحضير للأكل الطيور الجارحة، وهاي الثلاجات المخصصة للطيور الجارحة اللي هو للأكل للطيور الجارحة. طيب أستاذة بشرى، حاليا وصلنا إلى مكان تغذية الطيور مثل ما قلنا، وحاليا يتم تجهيز الغداء لها. زين، بنتعرف على أنواعها أو أنواع اللي تتغذى عليها الطيور، وشو هي الأشياء اللي تاكلها وتتغذى عليها هذه الطيور. بداية هذا أول سؤال، أول ما دخلت المركز يعني أمانة سألت في نفسي على شو يتم تغذية هذه الطيور، خاصة أن هي طيور جارحة ويعني ضخمة مثل ما نشوف. كل طير على حسب موطنه وشو ياكل، شو يتغذى، على شو يتغذى. عندنا طيور تتغذى على الفئران، عندنا طيور تتغذى على الأرانب، عندنا طيور تتغذى على الحمام، على الدجاج، على الفئران وعلى اللحوم. في فريق مختص لتغذية الطيور؟ في عندنا فريق مختص في تغذية الطيور، وهم اللي يجهزون لين الطيور أكلهم في أوقات محددة. بنستمر في الجولة وبنستمر في الرحلة، لكن مثل ما نشوف أيضا يعني طريقة التغذية أو طريقة حتى تجهيز اللحم تكون مختلفة، لكن نشوف هني يعني يتم تقسيم اللحم بقطع صغيرة. هل لكل الطيور نفس الشيء أو تختلف من الأنواع من نوع لآخر؟ لا، كل الطيور نعطيهم اللحم بكميات قليلة. تمام. طيب نستكمل جولتنا، نتعرف أكثر على تفاصيل هذا المركز، تفاصيل هذه الطيور. تفضل. ننتقل الآن إلى فصيلة أخرى، وهي فصيلة البوميات، وتسمى البومة البيضاء. طائر ينشط ليلا، صغير الحجم، أبيض اللون، يغطي ريش اللون البني. تمتلك حاسة سمع قوية بسبب امتلاكها أذن علوية وأذن سفلية تمكن من سماع صوت فريستها بوضوح. نظر البومة البيضاء أقوى من نظر الإنسان بمرتين.
عرض ممتاز وجميل. مشاهدينا انصحكم تزورون مركز كلباء الطيور الجارحة، تتعرفون على هذه العروض الموجودة عندهم. أمانة شيء ولا أروع، تستمتعون بهذه الطيور، تستمتعون بهذه العروض، طبعا تفاصيل كثيرة حول المكان. أمانة نستمتع بشكل كبير في هذه الرحلة وفي هذه الزيارة. تعالوا واستمتعوا معنا أنتم بعد في جولتنا. طبعا اليوم أنا متأكد أن محمد البلوشي بدأ قبلي، عنده جولة وعنده طيور وعنده صقور وعنده أشياء كثيرة، ولكن أنا اليوم متعمد أني أبدأ في وقت يكون فيه الشمس لطيفة والأجواء مميزة عشان المزاج، ونكيف اليوم في بحيرة مدينة كلباء. الحين راح أبدأ معاكم الأنشطة المميزة في هذا المكان. تعالوا خلونا نبدأ معاكم أول نشاط لهذا اليوم. وطبعا مثل ما تعرفون الجهات المختصة والمعنية في مدينة كلباء قدمت كل الخدمات والمشاريع لتخدم أهالي المنطقة والزوار القادمين من خارج المدينة، لذلك أقامت هذه الأنشطة وهذه المشاريع الترفيهية، من ضمنها المكان اللي نحن موجودين فيه اليوم. طبعا يقولون البحر يساعد على الاسترخاء، وأنا اليوم أبغى أسترخي. تعالوا نبدأ معاكم أول نشاط في هذا البحر. نصيحة يا جماعة اللي ما عنده لياقة لا يجي هنا. نبدأ بشرى الجولة بنتعرف على أنواع الطيور الموجودة، وبتعرفين على يعني بعض الأقسام اللي ما شاء الله مثل ما ذكرنا في البداية أن أكثر من 38 نوع موجود، فنتعرف على بعض من هذه الطيور. أول قسم ويانا هو قسم العقبان. أول طير ويانا اللي هو العقاب الذهبي. طبعا العقاب الذهبي يتميز أنه طائر شرس، أيضا قوي، يتميز بالمخالب، يفضل الصيد الثدييات الكبيرة كبيرة الحجم، ما شاء الله. يستطيع أيضا حمل الثدييات بمخالبه، بعدين يرميها، يقوم عقب عملية الافتراس. هذا الطائر. هذا الطائر. طيب في لها عمر افتراضي أو عمر يعيش فيه أو عمر معين يعني لهذا الطائر؟ تقريبا يوصل عمره الافتراضي 50 سنة. ما شاء الله. 50 سنة. وطيب وين موطنه الأصلي؟ هو هذا الطائر موجود في شبه الجزيرة العربية، أيضا موجود في قارة آسيا، كانوا يستخدمونه شعب المنغول، أيضا موجود في أوروبا، يعني معظم القارات موجود فيه. جميل. والجميل أيضا في المركز أن في أيضا لوحات الإرشادية والتعريفية حول أنواع هذه الطيور. عندنا هنا بعد نوع آخر من العقبان اللي هو العقاب المنقط الكبير. سمي بهذا الاسم لسبب البقع اللي موجودة على ريشه. طبعا هذه البقع تتلاشى عند تقدمه بالعمر. وأيضا من الطيور اللي تفضل في العيش في الأماكن المسطحات المائية، وهو طائر مهاجر لدولة الإمارات.
مهاجر يعني هو مهاجر. مش موطنه دولة الإمارات. لا مش وانا بدولة الإمارات. طيب وين موطنه الأصلي أساسا؟ هذا يقع في قارة أوروبا، أيضا يعيش في قارات آسيا. بس أساسا هذا الجو هو جوه، يعني الجو اللي احنا نشوفه اليوم الجو مناسب حقه. ممتاز. طيب احنا مكملين هذه الجولة، بنتعرف أكثر على تفاصيل طيور مختلفة كذلك، لكن نشوف هناك في طيور أكبر حجم، نروح نتعرف عليها. طبعا مثل ما تشوفون نحن قاعدين نستمتع بالاجواء وفي نفس الوقت قاعدين نمارس الرياضه، يعني لك ان تتخيل الجمال واجتماع شيئين في شيء واحد. واذا جينا لمعلومه متى تم تطوير بحيره كلباء، فهو بدا في عام 2006 وتم اقامه فيها كل الخدمات اللي يحتاجها الزائر واهالي المنطقه اللي يبغون يستمتعون في هذه البحيره وجمالها. وطبعا من هذه الجهه تحيط فينا اشجار القرم ومحميه القرم، كذلك عندنا نزل الرفراف، ومن الجهة الأخرى عندنا المباني الحكومية لمدينة كلباء والجهات المعنية في هذا الأمر. طبعا الحين بكمل معاكم الجولة، راح أستمتع وبروح بعيد عنكم شوي. مع السلامة. طبعا بما أن نحن وصلنا الحين، خلونا نستمتع بالجو هذا ونقول لكم كم معلومة. ولكن أول شيء لازم نربط الدراجة المائية عشان ما تروح وما نحصل حد يردنا عقب. بعد ما ربطنا دراجاتنا المائية نحن الحين بأمان، عشان بعدين ما نحصل حد يردنا للمكان اللي جينا منه. الحين بما نحن نستمتع بالأجواء وفي هذا المكان، خلونا أخبركم كم المعلومة عن هالمكان المميز. طبعا هذا المكان يبعد 2 كيلومتر عن مدينة كلباء، وبعد تطويره وأيضا زيادة المساحة فيه أصبح الآن بمساحة 154 هكتار. يعني لك أن تتخيل هذه المساحة الشاسعة في مدينة كلباء أو في هذه البحيرة، واللي تطلع على أكثر من واجهة. هذه واجهة كلباء، واللي بدورها راح تغير الوجه السياحي والتجاري للمدينة. راح تكون فيها مطاعم ومقاهي ومحلات تجارية وغيرها الكثير اللي ممكن يستمتع فيها الزائر أو حتى من أهالي هذه المنطقة. وعندكم هني محمية القرم، لكم تخيلون هذا الجمال. وعندكم نزل الرفراف، وكذلك هنا موجودة عندنا الجامعة، جامعة الشارقة فرع مدينة كلباء. وهني طبعا قيد الإنشاء برج الساعة، يعني جمال محيط فيك من كل مكان تستمتع. ونحن بما أن نحن وصلنا لهذه البقعة اللي تعتبر في وسط البحيرة تقريبا، يعني تقدر تستمتع فيها، تتأجر دراجة مائية أو قارب صغير وتي لهالمكان وتقعد لك 10 دقائق تسترخي فيها، تنسى الهموم، تنسى الضجيج، الضغوطات، العمل، أي شيء ممكن يضايقك راح تنساه أكيد في هذا المكان، بما أنه يحيط فيك الجمال من كل صوب. والحين لحظة الغروب، أنا أبغى أستمتع بلحظة الغروب، وهذا سبب تواجدنا في هذا الوقت وفي هذا المكان. مشاهدينا لكم أن تتخيلون جمال هذا المنظر. أمانة أنا تعمدت أخر تصوير في المركز بحيث أن ما نفوت هذا المنظر وجمال هذا المنظر في وقت الليل. شوفوا معاي الإضاءة الجميلة على قلعة الغيل في مدينة كلباء. هذه القلعة الموجودة من اسمها قلعة الغيل، موجودة في مدينة كلباء وتحديدا في منطقة الغيل. تم ترميم هذه القلعة بناء من توجيهات صاحب السمو حاكم الشارقة لتكون معلم سياحي تاريخي في مدينة كلباء وأحد الوجهات المميزة الموجودة في المدينة. وأيضا هذه القلعة هي تعتبر
يعتبر خط دفاعي ومن الحصون والقلاع اللي كانت موجودة في السابق للحفاظ على المدينة والحفاظ على المنطقة المجاورة بشكل كامل. في الماضي كانت هذه القلاع والحصون تستخدم كونها أبراج مراقبة لطبعا عمليات الدخول والخروج إلى المدينة وإلى المنطقة. اليوم أي سائح يزور مركز كلباء للطيور الجارحة بالإضافة إلى أنه يتعرف على بيئة المنطقة ويتعرف على الطيور الموجودة في هذه المنطقة، أيضا يتعرف على هذه القلعة قلعة الغيل لأيضا معرفة تاريخ أهالي مدينة كلباء وتاريخ المنطقة الشرقية وتاريخ دولة الإمارات من خلال هذه القلاع والحصون الموجودة في المدينة. خلونا ندخل داخل ناخذ جولة بسيطة وجميلة نعرفكم على هذا المكان وهدوء هذا المكان. تعالوا وياي. الحين بدأت جولتنا الرياضية في كورنيش كلباء، هذا المتنزه الجميل في هذه المدينة الأجمل. طبعا هذا المسار المطاطي اللي نحن ياسين نجري عليه الآن يمتد بطول 7.5 كيلومتر وبعرض 4 أمتار، يعني لمحبين الجري والمشي وغيرها من الرياضات هذا المكان الأمثل والمناسب لك لتمارس حياتك الرياضية. وإذا تعبت وحبيت تستجم بعد عندك هني كراسي مظللة مطلة على شاطئ البحر. أيضا هذا البحر مزود ومزروع ب 1500 نخلة، يعني تخيل هذا الجمال، غير الأرضيات الخضراء اللي موجودة وغيرها من الجماليات الكثيرة اللي انضافت لهذا الكورنيش وهذا المكان السياحي الجديد في مدينة كلبة. يعني تعال واستمتع، سوى رياضتك واستجم أمام هذا البحر وهذا المنظر الساحر والرمال البيضاء اللي زودت فيه هذا أيضا الشاطئ بطريقة جمالية. حياكم نكمل جولتنا. طبعا اللي يسألون شو المميز في هذه الآلات اللي موجودة في كورنيش مدينة كلباء؟ المميز في هذا المكان وفي هذه الآلات بأنه هو مكان مفتوح متنفس للجميع، يعني متى ما كان جدولك الرياضي تقدر تيجي وتستغل هذه الآلات في تمرينك الرياضي، إن كان الصبح أو الظهر أو العصر أو حتى ما بعد المغرب ومنتصف الليل لو كنت تبغي. فلذلك اليوم هذا المتنفس كان إضافة مميزة لمدينة كلباء، ومثل ما تشوفون هو يجمع الناس، ازدحام كبير في هذا المكان وفي هذا المتنزه من هذه المدينة الجميلة. والحين خلونا نكمل تمريننا الرياضي. جولة كاملة متكاملة. اليوم شفنا مدينة كلبة بوجهها الآخر بمستقبلها القادم. استمتعنا بجولتنا، خذنا جولة بحرية واستمتعنا بالأنشطة اللي موجودة فيها، ورحنا مكان لأول مرة نروحه، البرزة اللي في البحيرة واللي نشوفها من سنوات طويلة. استرخينا فيها وشفنا منظر الغروب، وبعدها رحنا إلى الأنشطة اللي موجودة على كورنيش كلبة، واستمتعنا بعد بالتمارين الرياضية ومارسناها باحترافية بكل الأجهزة الحديثة اللي موجودة فيها. يعني اليوم جولتنا ما ناقصنها شيء، ما عدا شيء واحد أنا مستغرب منه، البلوشي لحد الحين ما كلمني. طبعا مشاهدينا كالعادة
عمر للحين ما اتصل ولا سأل عني، لكن أنا يعني دائما أحب أطمن عليه شو سوى في الجولة. بتصل فيه اليوم وبشوف وين راح وشو سوى وهل بيعزمني ولا لا، لأن كالعادة أتصل فيه لازم أنا أطلب منه العزيمة، فبشوفه إذا أنه عنده استعداد وعنده قابلية أنه يعزمني. خلونا نتصل في عمر وبنسمع شنو مبرراته لأنه ما اتصل. خلكم معي وإن شاء الله يرد. نتوقع كالعادة عمر طبع هذا اللي فيه ما يرد لأنه في عزيمة وفي غيره، فخلونا نشوف. على الطاري سبحان الله. الو. الحين اقول للمشاهدين ان شاء الله عمر يرد علي، وانا ياس اقول ان شاء الله اني مقنع ومبرر بحيث ان اليوم ما اتصل، وكالعاده اصلا من اول حلقه لليوم عمر ما يتصل، فبنشوف. يا رب اني طريت مليون. انت طريت شوف. نعم طريت المليون. وصلت انا. وصلت المليون؟ اغنى عن المليون. الثقة الزايدة يا جماعة هذه. البلوشي صراحة أنا كنت أقول لهم أن جولتي اليوم كانت مختلفة. وكنت مستغرب أنك أنت لحد الحين ما اتصلت فيني. لأول مرة يتأخر الوقت وأنا أخلص جولتي وأنت ما اتصلت. طيب ليش ما اتصلت؟ حطيت لك عذر واحد بأنك أنت موجود في مركز كلبة للطيور الجارحة، وقلت بعذرك لأن هذا المكان الصراحة كل حد يزوره يستمتع فيه وينسى عمره بعد ما ينسى ربيعه. أنا ما بأحرقها، بأتكلم فيها لما إجي عندك. زين. بتعزمني؟ أنت تدور العزيمة اللي ببلاش، يعني كل هالمقدمات عشان العزيمة. أنا جيتك من الآخر، المكالمة طولت، بتعزمني؟ والله بعزمك مالي حيلة بعد. حياك، أنا بطرش لك الموقع الحين وتعال وأنا بجهز لك مشروبك إن شاء الله. خلاص تم، الحين جايينك. يا مرحبا. يلا بانتظارك. يلا سلام. خلنا نروح مشاهدينا الكرام ناخذ كاميراتنا لعند عمر. حياكم. وهني نكون السلام خلصنا جولتنا يا عليكم. جماعة الخير، وعليكم السلام، ومع السلامة إن شاء الله نشوفكم في الجولة القادمة. حياك الله يا عمر. مع بس السلامة. عمر قبل ما تروح لا تنسى تدفع الحساب. لا إذا بدفع الحساب خلنا نقعد. أي اللي قاعد. نقعد. أنا كنت بشرد عن الحساب. أنت منو عطاك؟ وراك وراك. منو عطاك؟ أنا جيت جبت المشروب وياي وجيت. حاسبت؟ لا طبعا أنا معزوم. معزوم؟ أيوه. قلت لهم؟ المكالمة تثبت إني معزوم. سير سمعهم المكالمة، إذا قالوا لك خله هو يدفع ذيك الساعة أنا بدفع. خلاص بنعيد التسجيل. كاميرات تثبت. لا أنا ما بعيد. والمكالمة مسجلة. أنا عن نفسي الكلام اللي قبل ساعة ما أعترف فيه، أنا ولد هالساعة، أنا إنسان متجدد بالروح وبالنفسية. أيوة. وبالقلب وبالعاطفة وبالعقل وكل شيء. بعد بتدفع. لا بعد بتدفع. إن شاء الله، دام أنا عاز منك. زين، خليني أتعرف وياك على رحلتك كيف كانت وجولتك حلو. كيف كانت. بما أنك أنت في ملعبي وفي ساحتي اليوم وفي بحيرة كلبة اللي بديت فيها جولتي، الصراحة الجولة اليوم كانت مختلفة. استمتعت والله يا البلوشي بمعنى الكلمة. أول شيء بديناها بأجواء البحيرة، وكنا متعمدين أن نحن نجي بجو ما قبل المغرب عشان ناخذ الجو المناسب لهذه الأماكن الخارجية. بديناها بالأنشطة البحرية، كانت في دراجة مائية استمتعنا فيها، أخذنا فيها جولة، وبعدنا رحنا للبرزة اللي موجودة في نص البحيرة. ممتاز. أكيد شفتها ولكن طبعاً. ولا مرة وصلتها. لا أمانة ما زرتها. نحن وثقنا لك هذه البرزة من قلب الحدث. زين سؤال. مم. أنت تعمدت قبل بالوقت اللي هو ما قبل الغروب. صح. تعمدت ولا تأخرت؟ تعمدت. أنت كل مرة تبغي تطلعني قدام المشاهدين بأني أنا أتأخر، صح؟ لا. بس هالمرة أنا متعمد. أكيد. طبعا أكيد. أتمنى ذلك. والجماعة يشهدوا على هالموضوع. أتمنى ذلك. أشوف تعابيرهم أمانة. أشوف التعابير. يا جماعة استروا ما واجهتوا. عمر أمانة كنت في رحلة جدا ممتازة، وطبعا مركز كلباء الطيور الجارحة طبعاً. غني عن التعريف. طبعا. وهذا الموقع السياحي البيئي الفريد من نوعه في المنطقة، وهو مثل ما ذكرنا للمشاهدين أنه هو الأول من نوعه في منطقة الشرق الأوسط، كونه يحتوي على الطيور النادرة والمهددة بالانقراض والطيور الجارحة والنسور الضخمة والعروض كذلك الجميلة والمميزة. نحن أتوقع ما بنحرق زيادة على المشاهدين الوجهات اللي موجودة في مدينة كلبة. نحن نترك لهم الاختيار. اختار وجهتك وتعال واستمتع وعيش حياتك بعيد عن الضغوطات والازدحامات واسترخي وجدد طاقتك. والحين لو سمحت الحساب عند أخوي العود محمد. وصلنا للختام. مع نشوفكم السلامة. على خير. خلينا شوي بس نتناقش على موضوع الدفع. تعال. أكلت الطيورة أهم شيء؟ حاولت أمانة، لكن يعني طبيعة الموقع ما يسمح أنك انك تقترب من لكن شوف مدى القرب ما بيني وبين الطيور. يا سلام. شوف شو اسم هالطير؟ هذا النسر. النسر شو؟ والله ما أعرف بس شوفوا يا جماعة على فكرة دائما عشان نطلع جولتك أحسن
لازم تختبر الطرف الاخر، شفت لازم تطلع فيه خلل. وتلومني يوم اقول لك دائما تتاخر، دائما تتصيد، دائما تتصيد. شفت هذا دليل على انه فعليا انت تتاخر.